السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلب؟ عاملين ايه يا اصحابي واخواتي؟ لو اول مرة بتشوفوني يا ريت تنزلي تضغطي زر الاشتراك وتتابعيني، وما تنسيش تحطي اللايك بتاعك عشان نعمل مع بعض الاكل الحلو ده النهارده باذن الله. هنعمل مع بعض بسله بالجزر وفراخ زي ما انتم شايفين كده بلدي كده معموله بشوربه. زي ما احنا شايفين البسله بتاعتي اهي، وطبعا عارفين طريقه التخزين بتاعتي. انا مش بعمل فيها اي حاجه خالص غير ان انا بفصصها وبغسلها وبنشفها كويس جدا، وبحطها في الفريزر في الاكياس، وبطلعها كده على الطبيخ على طول. تمام، زي ما احنا شايفين كده قطعت معاها جزر وقطعت معاها بطاطسيه متوسطه الحجم كده. وطبعا هنعمل احلى بسله ان شاء الله، وتشوفوها معايا هتبقى جميله جدا وهتعجبكم قوي. زي ما احنا شايفين كده. بعد كده بقى هنجيب بصلايه كده، نعملها مرته. هتبقى مرته يعني ايه يا ام دنيا؟ مرته يعني نحط فيها معلقه كمون، معلقه فلفل اسمر وشويه ملح، ونقلبها في بعضها كده. ومعانا الطماطم بتاعتنا عصرنا زي ما انتم شايفين كده. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونبتدي نعمل النهارده الطبخه بتاعتنا. اول حاجه نحط شويه زيت كده، بعد كده او اي ماده دهنيه عندك انت عايزه تحطيه. بعد كده هننزل البصله بتاعتنا، هتاخد بس تشويحه بس، لكن مش هحمرها ولا اصفرها كمان. بعد كده نزلت بالبسله بتاعتي والجزر والبطاطس زي ما احنا شايفين كده. وبدات ان انا برضو اديها تشويحه كده. زي ما احنا شايفين كده هتتشوح على، يعني هتاخد لها حوالي 5 دقائق كده على البوتاجاز، لحد لما يعني تتشوح كويس كده. بعد كده نبتدي نعمل الفراخ بتاعتنا بقى زي ما انتم شايفين كده. حطيت معايا بصلتين كده صغيرين، وطماطميه صغيره، ورق لورا وحبهان وشويه مستكه. وزي ما انتم شايفين كده حطيت الفراخ بتاعتي بعد طبعا ما دعكتها بشويه فلفل اسمر وشويه ملح حلو قوي، عشان بتحوش الزفاره منها يا جماعه. بعد كده بقى رجعنا للبسله بتاعتنا تاني، بعد ما اخدت تشويحه كده حوالي 5 دقائق. حطينا عليها الطماطم بتاعتنا وحطينا الملح والبهارات. طبعا الفراخ بتاعتنا برده بعد ما اتشوحت حطينا عليها الميه بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده. بصوا شربتها بيضه وجميله ازاي، حلوه قوي قوي قوي. ريحتها والله كانت قلب الدنيا. مفيش احسن من الفراخ البلدي يا جماعه في الاكل، حلوه قوي مهما كانت صغيره بس بتبقى جميل. وبعد ما اتحطت في الشوربه بتاعتنا بقت ما شاء الله كده زي ما انتم شايفين كده، يعني اتخنت وبقت حلوه. بعد كده بقى دي البسله بتاعتنا اهي بعد ما اتسبكت وبقت حلوه. شوفوا زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي بقى بوريكم ما شاء الله الفراخ. بصوا بقت جميله جدا جدا جدا. شايفين شكلها عامل ازاي؟ حلوه قوي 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 بجد. الطريقه دي يا جماعه في الفراخ حلوه وبتخلي الريحه جميله قوي. دي طريقه امهاتنا بتاعت زمان. ما رضيتش احشيها مرته ولا اي حاجه، بس عملتها كده بس محمره. زي ما انتم شايفين شكلها جميل جدا ازاي. بسم الله ما شاء الله. صلوا على النبي يا جماعه كده. صلوا على النبي كده كده، وما تنسوش تضغطوا اللايك بتاعنا يا جماعه. ماشي. ده بقى كان اكلنا النهارده. احنا كنا في اليوم ده كنا يوم 1 شعبان، كنا صايمين. وحبيت ان انا اعمل للعيال حاجه حلوه كده. عملت بقى البسله والرز بتاعنا كده، وزي شايفين الشوربه بتاعتنا بيضه وجميله ازاي. وحته مخلله كده وشويه قطعت طماطم وخيار كده زي ما انتم شايفين. ومعايا بقى عملت شويه عصير كده وشويه حاجات يعني كده للعيال، حاجه يعني تبقى عشان هم كانوا صايمين وكده. كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. بصوا البسله بتاعتنا شكلها عامله ازاي، تحفه تحفه تحفه. شايفين اللون والشكل جميل ازاي. شويه بسله بقى جمال. وطريقه التفريز بتاعتها بقى، ولا تحطها لا في ميه بسكر ولا تحطها في اي حاجه. المهم ان انت تكوني جايبه البسله بتاعتك سكريه. تمام. لو انت جايبه البسله بتاعتك اللي هي اول السنه خالص بتتخزن بتبقى حلوه، لكن القطفه التانيه ليها ما بتبقاش حلوه يا جماعه، بتبقى مش سكريه. فاهميني؟ يعني اول قطفه للبسله بتبقى سكريه وحلوه قوي كده، وبتبقى مسكره وبتستوي بسرعه. خزنتيها بقى عملت فيها اي حاجه بتبقى حلوه. لكن اللي هي البسله اللي بتبقى محمصه كده وحمصه قوي دي كده ما بتبقاش حلوه. تمام. ما تخزنيها مش بتستوي معاكي. زي ما انتم شايفين كده. ده كان اكلنا اهو، او كانت الوجبه بتاعتنا النهارده، حاجه يعني كده على قدنا كده اهو زي ما انتم شايفين. والطريقه بتاع الفراخ دي يا جماعه بتخلي الشوربه بتاعتك تطلع زي ما انت شايفه كده حلوه قوي كده. بيبقى طعمها جميل جدا. وطبعا زي ما انتم شايفين كده عملنا الرز بتاعنا بقى طبخناه برده شويه زيت صغيرين كده او زبده، ولوحنا فيهم الرز بتاعنا. وبعد كده نزلنا عليه بشويه ميه وشويه الملح بتوعنا وحطيناه لحد لما استوى. وبعدين غرفنا الاكل بالطريقه اللي انتم شايفينها دي، يعني حاجه بسيطه كده على قدنا. لو عجبكم الفيديو بتاعنا يا ريت ما تنسوش في اللايك والشير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.